قديم ولا ثقلان هناك ولا رسول أيا أولا ويا آخرا أنت زائر ويا باطنا النوري قال باطن بأت بقرب وتدمت بزهرتين فيا عجبا من باطن ووزائر فالأسماء والأوصاف والكون جملة حقيقة عيني والله قادر الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله
قديمك نادى يا رسول تعالى رسول إله العالمين تعالى
قديمك نادى يا رسولك آدى قديمك نادى يا رسول فلا أران فقيرا إلى خير الإله تعالى خديم بأكثر القرب يرقو محمدا وليس يرى خيرا رسول سمالا قديم سوا بالباب وهو مؤمل إيابا كريما وجرية تذكر إني قالوا أحمد إن دل أرجي من العديل عباد من على كريم السجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا فابو على مقدار كفك مصطفى برايا أتى لا يقف زالا ففي كل خير قد قبضت بنعمتين وإني كتات قد أرمنا عليك صلاة الله ثم سلامه وتسمل عذابا نبي وانا أطيف سرى أم أن ربي يمما مواتنا خير الناس لسير زمما وهل يبترى إني أريق ببابي وأمسي بتجيب لتا مسلما أناجي أمين الله هاتنا سره ومؤتي ذوي الفاقات كنزا ومارما أنادي إتا ملك منا محمدا أتاك قديم سائل صارم بما أذكر آلي أم كفاك فإنما تكرمت لي من قبل من كنت مظلما مكارم أهل الجود فيك تجمعت فقد استحس الناس بل دمت أكرما وجئتك عبدا دائرا متصبسا فأولي تفاتا قادما جاء مورما لا إله إلا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 الله
يا